السلام عليكم ورحمة الله. اليوم المحاضرة بالpharmaceutical chemistry تتكلم عن monoclonal antibody. طبعا هذا النوع من الميديكيشنز من الأدوية يمكن تهتم به أكثر البايوتكنولوجي، قسم البايوتكنولوجي. طبعا هذا القسم هم يعتبر من الاختصاصات النادرة بوزارة الصحة. أنا بنشوف يفتحون دراسات للخارج أو غيرها للتقديم. نذكر أنه البايوتكنولوجي هو من الاختصاصات القليلة والنادرة، وإحنا ما عندنا بالعراق. يمكن يندرس فقط بجامعة بغداد في قسم معين بالعلوم بالبيولوجي. على العموم pharmaceutical chemistry monoclonal antibody drug. شنو هذه المونوكلونال انتيبودي اللي هو ترمز لها بماب أو ال MOAB؟ هي monospecific antibodies that are made by identical immune cells that are clones of unique parent cell, in contrast to polyclonal antibody which are made from several different immune cells. إذن عندنا مصطلحين: مصطلح المونوكلونال اللي هو هذا مشتق من نوع واحد من الاميون سيلز، على عكس البوليكلونال من عدة تايبس أو عدة نوع من خلايا المناعية. المونوكلونال antibody have monovalent affinity in that they bind to same epitope. هذول الانتيبوديز المونوكلونال ترتبط تارجت واحد أو epitope واحد إلهن، فالانفينيتي مالتهن يكون على انتيجين واحد أو epitope واحد، مثل ما راح نشوف في السلايدات القادمة إن شاء الله. إذا المونوكلونال انتيبودي made من الاميون سيلز ومن نوع واحد يكون، على عكس البوليكلونال انتيبودي made from several different immune cells. Therapeutic treatment. Therapeutic monoclonal antibodies describe one example of a plant-derived anti-cancer compound and its mechanism of action act through a number of mechanisms such as blocking. طبعا الميكانيزم مع العمل مالتهن راح نشوف بيه عدة ميكانيزمات. ممكن يكون blocking للتارجت molecule functions، يعني ترتبط بالتارجت مالتها، تغلق functions مالتها، توقفها stopping للmolecule function، including apoptosis of cell which express the target. ممكن همات تسوي لها death apoptosis program cell death، أو ممكن نسوي modulation للsignaling pathway، يعني كفت pathway تمشي بيها السيلز. زين، راح يرتبط الانتيبودي هذه بهذه التارجت مالته، فراح يعدل على functions مالتها modulating signaling pathway. إذن ممكن يسوي block الفانكشن، ممكن يسوي له modulating، أو ممكن أصلا inducing apoptosis of cell تقتلها. هذا تفيدنا أكثر شيء بالكانسر. cancer treatment. one possible treatment for cancer involve monoclonal antibody that bind only to cancer cell specific antigen and induce immunological response against the target cancer cell. هذا من حالة الكانسر إنه يجي هذا الانتيبودي يرتبط بالكانسر سيل، وهذا هو الادفانتج أو خلينا نسميها الخاصية اللي بالمونوكلونال انتيبودي. هذا يرتبط بتارجت واحد، يعني specified للتشو اللي يريده يرتبط به. هو هذا أهم شيء خصوصا بالأنتي كانسر تريتمنت، بحيث إنه يروح يرتبط على الكانسر سيل ويعوف النورمال سيل، وبالتالي يعني تقل كثير الادفيرس افكت، وكذلك الافكتفنس راح تزداد. نعم. زين، حكينا عن الميكانيزم مالتنا اللي اشتغلن به، هذه تقريبا 3 ميكانيزمز. عندنا الأوتو إميون ديزيز. monoclonal antibody are used for autoimmune disease. طبعا بعض المونوكلونال انتيبودي اللي هي الابروفد اللي ماخذ ابروفال والموست فيموس وان راح نشاهدين بهذه السلايد.
أول واحد أن الانفليكزيماب والأداليماب are effective in rheumatoid arthritis, Crohn's disease والulcerative colitis والankylosing spondylitis by their ability to bind and inhibit tumor necrosis factor alpha. هذا الفور two agents اللي هن الانفليكزيماب والأداليماب يستخدمين بالروماتويد والكرون بالالسريتيف كولايتس والانكلوزنج سبونديلايتس من خلال ارتباطا بالتي ان اف الفا. ان البازلكسيماب والداكليزوماب انهبت انترلوكين 2 اللي هو موجود على activated T cells and thereby help prevent acute rejection from kidney transplant. اذا هذا البازلكسيماب والداكليزوماب يوزز مالتن للكدني ترانسبلانت حتى يوقفن أو يمنعن الريجكشن اللي ممكن يصير من خلال ارتباطن بالانترلوكين 2 على activated 2 cell أو عفوا T cell. عندنا الأوماليزوماب inhibit the human IgE and it is useful and moderate to severe allergic asthma. أوماليزوماب يسوي inhibition للIgE زين استخدامه للموديريت to severe asthma. شنو الطريقة اللي يصنع بها هذا الانتيبودي المونوكلونال انتيبودي؟ المونوكلونال انتيبودي typically made by fusing myeloma cells with the spleen cells from the mouse. تنوخذ صراحة نشوفها بالمخطط يتوضح أكثر. تنوخذ البيتا cell from the spleen of the mouse تندمج وياها المايلوما سيلز. اوكي فتطلع لنا بعدين نسميها السيلز اللي هي الهبريدوما تكون هجينة بين البيتا سيل مال سبلين مال ماوس والمايلوما تطلع لنا الهبريدوما. هذه الهبريدوما هي اللي راح تبدي تنتج الانتيبودي. من بعدها يبدي ينعزل هذا ينوخذ الانتيبودي ويبدي يستفاد منه. كذلك عندنا ممكن يستخدم الرابط بي سيلز من الرابط همات لكن الموستلي يوز هو من الماوس. Polyethylene glycol is used to fuse adjacent plasma membrane but that success rate is low so selective medium in which only fused cell can grow is used. هسه راح نشوف شنو الميديوم اللي يستخدموه وشنو هذه التكنيك. The selective culture media أن الكالتشر ميديا الخاص من ناخذ السيل من الماوس وندمجها بالمايلوما يسموه الهات. هذا كلش فيماس ميديا. هذا ميديا لأنه يحتوي على الهايبوزانثين والأمينوبترين والثايميدين. هايبوزانثين والأمينوبترين والثايميدين. The medium is selective for fused hybridoma cells. راح نشوفه بهذا المخطط. شلون تصنيع general representation of the method to use a product to produce monoclonal antibody. هذه تقريبا هي الطريقة الستاندر لإنتاجية المونوكلونال antibody. يجي الماوس ينحقن بانتيجين معين زين بالانتيجين معين راح يبدي الماوس ينتج antibody اللي هي السبلين سيل مالت البيتا سيل بالسبلين زين. تنسحب هذه البيتا سيل مال السبلين مال الماوس تنوخذ من الماوس تنعزل. هي هذه السيلز وحدها هي تنطي الانتيبودي لكن مشكلتها وين؟ مشكلتها هي ما تعيش فترة طويلة. يعني بالتشيو كلتشر هذه البيتا سيل مال السبلين يعني تموت ب7 أيام ب10 أيام 14 يوم تموت. ثالث دور هم ترجع تاخذ. فهم يردون الجول حتى تنتج أكثر كمية من الانتيبودي خلال فترة يعني معقولة حتى تقل الكوست وتزداد الإنتاجية زين. فشنو اللي صار؟ جابوا هذه الامورتال سيل المايلوما سيلز. المايلوما هذا كانسر سيل زين. فاندمج المايلوما سيل ويا البيتا سيل مال سبلين مال فار طلعت لنا خلايا هبريدوما. صار الادفانتج انه هاي تعيش فترة very long duration تعيش وكذلك تستمر لي بإنتاج الانتيبودي اللي أحتاجه. تمام. من بعدها يسويها كلتشر بالميديوم هات بيبدي ينجمع هذا المونوكلونال أنتي ببساطة.
أعيد، الماوس ينحقن بالأنتيجين، راح يتحفز الإميون سيستم مالته يبدي ينطي أنتيبودي. ناخذ من السبلين البيتا سيل من السبلين أو البي سيل من السبلين. زين، تندمج هذه البي سيل والمايلوما سيلز الهبريدوما، من بعدها يسوي لها كلتشر بالهات ميديوم، من بعدها تجميع أو هارفستمنت للمونوكلونال أنتيبودي. عندنا أيضا دراجز من المونوكلونال أنتيبودي دراجز. عندنا الريتاكزيماب، ريتاكزان أو chimeric، هاي الأسماء التجارية لهن. هو monoclonal antibody directed against CD20 antigen expressed on the surface of normal and malignant B lymphocyte. Rituximab indicated for treatment of patient with relapse or refractory low-grade follicular non-Hodgkin lymphoma or CD20 beta cell non-Hodgkin lymphoma. And rituximab or chimeric indicated one of the famous drug hematology mainly من non-Hodgkin lymphoma، ويشتغل هذا الانتيبودي على CD20 antigen اللي موجود بالمالجننت بيتا لمفوسايت، also هو موجود بالنورمال سيل. هذا الريتاكزيماب. عندنا الميتوزوماب كامبث، هذا immunized monoclonal antibody directed against surface glycoprotein اللي هو CD25. هذا الانتيبودي directed على CD25. شنو هذا CD25؟ اللي هو expressed on the normal and malignant B anti lymphocyte monocyte microphage and tissue of the male reproductive system. هذا CD25 موجود بكثير من السيلز من التشو مثل ما نشوف، من ضمنها المالجنانت B والتي lymphocyte. الميتوزوماب indicate for treatment of B-cell chronic lymphocytic leukemia CLL. إذن هو indicated for treatment of chronic lymphocytic leukemia in patients who have been treated with alkylating agent have failed of this therapy. عندنا gene therapy طبعا هي represent the ultimate application of DNA or recombinant DNA technology for treatment of disease. There are two ways to envision gene therapy. Gene therapy أول شي ممكن استخدمه من خلال replacement of defective gene with normal gene. ممكن يكون عندنا جين فد بيه خلل، زين، يتبدل normal gene. هذا واحدة من التكنيك بالجين ثيرابي. أو ممكن استخدام ثاني ل addition of gene whose product can help fight a disease such as viral or cancer. ممكن إضافة جين معين حتى يحارب disease معين، سواء يكون كانسر أو viral infection، لأنه يبدي هذا الجين راح يحفز إنتاجية سواء ممكن يكون antibody لتريتمنت of viral infection أو even cancer. In the former case, replacement of defective gene بالحالة الأولى an actual cure can be effected instead of just treating the symptom. ممكن أصلا بهذه الحالة إذا كان عندي جين بديفكت معين وبدلته بنورمال جين، يعني شفاء تام للمريض ممكن يكون له، يعني عطل جزء عطلان أو خربان وتم تصليحه بالكامل. It's possible that the replacement of the defective gene with a corrected one could produce a cure. Similar possibility exists for other inherited genetic disorder such as insulin-dependent diabetes, growth hormone deficiency, hemophilia, and sickle cell anemia. The ability to transfer gene into other organisms has other important applications, including the heterologous production of recombinant protein and the development of animal models for the study of a human disease. Another area of exploration is the introduction of recombinant gene as biological response modifier, for example, in preventing rejection following organ transplantation. An opposite strategy might be considered for treatment of cancer
whereby transplanted cell could be used to target cancer cell and increasing local cell mediated immune response. أعيد ريفيو سريع على المحاضرة بالنسبة للمونوكلونال antibody. طبعا هذه التكنيك المستخدمة هي إلها علاقة بالكيمياء، لكن صراحة هي أكثر شيء بالبايوتكنولوجي. تقنيات حديثة جدا. الأدوية اللي تخرج من عندها غالبا ما تكون مكلفة جدا. زين، قلنا هو المونوكلونال انتيبودي، عرفنا شلون شو الميكانيزم اللي يشتغل بيهن. ممكن نسوي بلوك للفانكشن، ممكن موديليت الفانكشن، ممكن induce الابوبتوسيس، وهذا يفيدنا كلش بالكانسر سيل. زين، بعض الميديكيشنز أخذناهن هذول الانفليكزيماب، طبعا هذول بعضها موجودة عندنا بالعراق، ماليزوماب، بازلكسيماب. عرفنا شلون تصنيع الميكانيزم أو البروسيجر for production of monoclonal antibody. كذلك أخذنا همات بعض الانتيبودي دراج ريتكزيماب، أخذنا حكينا على الميتوزوماب، شوية على الجين ثيرابي همات لها لينك كبير، هي ريكومبيننت دي ان اي تكنولوجي، ممكن نسوي تبديل للجين كله أو إضافة جين ثاني زين على مود معالجة ديزيز معين. طبعا هذه الحالات كلش متقدمة، تحتاج لها مختبرات عالمية ومراكز بحثية ضخمة جدا وعلماء نوعا ما. هذا advanced very advanced science يعني. إن شاء الله تكون المحاضرة بسيطة ونتمنى لكم التوفيق.